على من فتح به باب النبوة وبه الانتهاء، وعلى آله وأصحابه الذين شرفهم بما يغبطهم أهل الموقف جمعاء. الأنبياء كانوا يجيئون كما قيل لهم، والخاتم حقهم لأن مخاتمهم، يعني إذا تم دفتر التنزيل في النهاية جاء الختم أكملت لكم. أصحاب الفضيلة، أحييكم بتحية خالصة من القلب أسمى وأجل التحية. لا يخفى على أحد أن عقيدة ختم النبوة ليست مجرد عقيدة ترددها الألسنة، بل هي الصخرة الثابتة في بحر الفتن، والنور المنير في دجى الظلمات، والجبل الشامخ في أمواج الفتن المتلاطمة للحضارة المعاصرة. أيها الرئيس الفخير، إن أكثر من 100 آية في الكتاب المبين تثبت عقيدة ختم النبوة رحمة للعالمين، ويؤكد ذلك أكثر من 210 من جواهر